السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. في سنة 480 أوداكر جندي ورجل دولة من خلفية بربرية خلع الإمبراطور رومولوس أوغسطولوس وأصبح أول ملك لإيطاليا، وأصبح هذا تقليدا إذانا بنهاية الإمبراطورية الرومانية الغربية. 536 الحرب القوطية. الجنرال البيزنطي بيليساريوس يدخل روما دون معارضة، والحامية القوطية تهرب من العاصمة. 914 دكا الأعور يدخل مصر على رأس جيش العباسيين مرسلا من الخليفة أبو الفضل جعفر المقتدر بالله، وذلك لرد خطر الفاطميين عن مصر. 1917 معركة القدس، وهي معركة حدثت بين الإمبراطورية البريطانية والدولة العثمانية، ويطلق عليها عملية القدس. انتهت باستسلام القدس واحتلال الإمبراطورية البريطانية لفلسطين والقدس. 1947 مجلس الأمن يصدر قرارا بتدويل القدس، حيث اعتبرها الطريقة المثلى لحماية المقدسات الدينية، كما نص على تقسيم فلسطين إلى دولة عبرية وأخرى عربية. 1949 صدور قرار من الأمم المتحدة رقم 303 بإعادة تأكيد وضع القدس تحت نظام دولي دائم. 1961 انتهاء محاكمة النازي أدولف إيخمان في إسرائيل، وأدين بالإعدام لارتكابه جرائم حرب وجرائم ضد الإنسانية تجاه اليهود. 1975 تأسيس دار الشؤون الثقافية العامة في بغداد، وهي دار طباعة ونشر حكومية. 1982 انفجار في مكتب تابع لشركة الخطوط الجوية الكويتية في أثينا يؤدي إلى وقوع خسائر مادية جسيمة. 1987 أعضاء السوق الأوروبية يوقعون على معاهدة ماستريخت للوحدة الاقتصادية والنقدية. وفي نفس السنة تونس تعيد علاقتها مع مصر، حيث يعد التواصل بين مصر وتونس ذو جذور تاريخية، فعاصمة الفاطميين انتقلت من المهدية في تونس إلى القاهرة بمصر. 2009 ملك الأردن عبد الله الثاني بن الحسين يعين سمير زيد الرفاعي رئيسا للوزراء خلفا لنازير الذهبي. 2015 بدء أعمال القمة الخليجية 36 في الرياض، حيث أكد القادة على الدور المهم للمواطن في دول المجلس وبقطاع الأعمال والمرأة والأسرة الخليجية والمنظمات الأهلية للحفاظ على مكتسبات مسيرة المجلس. 2016 الإعلان عن سحب الثقة عن الرئيسة الكورية باك غين هي على خلفية تورطها في فضيحة فساد سياسي أدى الكشف عنها إلى مظاهرات شعبية ضخمة في البلاد، وانتقال السلطة إلى رئيس الوزراء هوان كيوآن. 2017 رئيس الوزراء العراقي حيدر العبادي يعلن انتهاء الحرب على داعش في العراق وتحرير كافة الأراضي العراقية. 2019 ثوران بركان الجزيرة البيضاء في نيوزيلندا، مخلفا 6 قتلى على الأقل وإصابة آخرين بحروق خطيرة. السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.